اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم، مرحبا يسوان، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب. وقبل ما نكمل la vidéo حبيت برك نشكركم بزاف بزاف ونقول لكم يعطيكم الصحة على الدعم ديالكم والتعاليق ديالكم الحلوة اللي تشجعني وتحفزني باش نكمل القدام. ربي يخليكم ليا، يحفظكم ويحفظ لكم اللي عزيز عليكم ويعطيكم كل ما تتمناو. يعطيكم الصحة. قلت لكم بعد ربي سبحانه ما عندي غير نتوما اللي تعاونوني. Voilà، alors بغي غاونديني يعطيكم الصحة طاس طاس اميستك مثافوذ داغن les encouragements les commentaires نين وانت حلاواني تزضنين اي تكنفوذ باش تكملا ايغا لي مديلين ورا وين عزيز الفلاكوت وابتدي في كل فغي بولا وننكوت نيغاكوت ربي سبحانه الا كون مثير يسعر يكون وي يسعر اي تعاونم. يعطيكم الصحة. اساكا ما كاستوالين بوغاونت في غريفين 100% sain، يعني سوورن كان واستخدم رايك الفارينه et en plus سبارتي ديال الكانون وتزرانت القوت الكانون ضازيدان. donc فغتد زيني زادن تي زيدانين تي خفيفانين تي مفرجين استي ما كاستواليم. En plus استي تخدمه avec يوك toutes les étapes et en plus c'est les ingrédients exacts et les débutantes. اليوم جبت لكم هذا البغرير الصحي 100% بالسميد فقط، ما درت له حتى فتيته تاع فارينه، والمهم اني طيبتهم في la cheminée يعني المدخنه، خرجوا يعني بنان بنان. تعرفوا الماكلة تاع المدخنه تبنن يعني، وتاني خرجوا خفاف ومثقبين كالشهده. والاهم اني راح نديرهم بمقادير مضبوطة للمبتدئات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ما تنسونيش برك بال j'aime للفيديو فضلا وليس امرا. نبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنايا كما قلت لكم راح ندير بالمقادير، donc راح ندير بالكيلات، que ce soit كاس que ce soit واش حبيتي خوديه وديري كيما راني ندير. درت زوج كيلات تاع السميد، هاد السميد دائما هذاك اللي درت به اني ندير به المحاجب وكامل. Voilà، donc درت زوج كيلات، كنت حندير كيلة ونص، راني درت عليكم نتوما راني كثرت. Voilà، درت زوج كيلات باش يكونوا مقادير مضبوطة. Donc deux mesures يخدمه بوران اورن le même ني يخدمه. Voilà، et les débutantes ني كنت ما هو كنت دممت الكاس اين تبغى mesurer متيس تكمل متيسه وتكملوا المقادير كامل بهذيك الكيله. خديت قلت لكم زوج كيلات تاع السميد ونزيد كيله هنايا قبل تاع الماء. انا ندير عيني ميزاني على المبتدئات نشوفوا. Voilà، donc نخدم كان كاكي، mais pour les débutantes نخدم الميزان ونولي شحال راويت راه la quantité ياكي. مثلا القيمة قبل وزمير غير يسيف الداين والله غير هلكا c'est la vidéo، اقسم بالله غير مرضت من هذيك la vidéo البنات اللي درتها في المدخنه. واعر واعر la cheminée ولا غير واعر، c'est pas facile. Voilà، المهم معليش ماشي خسارة فيكم والله العظيم، ما يخسر في اللون واش مك تخدم غير تبغى ان شاء الله. عاون مثيي كان دا يصفر حمثيه. Voilà، ما كتوالمت جماعة يوك سلكيله ني بامان يوك la pâte اكينو تجا كاشي طوح. جمعت العجينة بهذيك الكيله تاع الماء، ماء دافيه l'eau tiède. Voilà، جمعتها وخليتها غير شوية هكذا دقيقة ولا زوج دقائق ولا، وليت ليها خديت الكيله الثانية تاني تاع الماء دائما دافي. Voilà، وراني كيما كتشوفوا الطريقة كيفاش راني نديرها، راني نقطع فيها ما تعجنوش وما درتش الملح كيما شفتوني. السر تاع الواسمو وما تعجنوش هكذا كيما شفتوني وريت لكم ما تدوروش. Voilà، وعريك مثاره ودوار مثاره قد ما مثتن كان هكا تاه مقلب سيونو فوسنا اكن تفغامت. قطعوهم برك كيما راكم تشوفوا غير هكذايا بيد وحده ولا بزوج. وانا راني نضيف الماء بالتدريج، كي نشوف نشف نزيد نكمل نضيف. Donc ما راوالي غير كاو يتكاو اذرنو امان. Voilà، تخمر كان سيونو فوس في حل مسم سيني في السن كملة كان كاكي يونو فوس هذه الترامان. يد وحده راهي دير في الماء ويد الاخرى راهي تقطع في العجين. وشوفوا نوري لكم كيفاش هاوليك قطعوه برك هكذايا بهذا برك عار قد ما متكن سوينا ما كتوالم تاع ملا كنتي تسلاقل كان وهذ كملة. Donc ثغريفين faut jamais سنتر مثل الملح au début خاطر نعموش سعوت le gluten يوم بعد سعوت الخيوط الني يعني ترومت الحيف ومن بعد يسد. Donc رمت دان الملح ديروه مع الاخر، الا درتوه مع الاول راح يعني راح يكون فيه العلك ويكونوا فيه هذوك الخيوط ومن بعد يغبنوكم. Voilà، يغبنوكم. Donc كيما كنتو تشوفوا راني نقطع غير بهاد الجهة سوفو سني كتوالمس الجهة ال côté ني اسوا سالات تما نكدر نوغامان شيطوح شيطوح ميت ولا غتكاوات. داود استرنو امان لوتيادا امان يموزغلن bien sûr. و toujours تورا معليش استخدم هكا خاطر داينه هنفريختت مقلمتتن كيما شفتوا. ودوك راني زدت الكيله الثالثة، voilà رنيغ la troisième mesure، الكيله تيس ثلاثة. voilà راني زدت الكيله الثالثة بالتدريج، وانا راني ندير الماء بشوية بشوية، هاد التراغه ما نشطح شطح هذه حداينا. voilà ماشي افتي كتسلي لي غير كيف سنيو. voilà تورا هذا الرا اغس تمثوت la levure de boulangère، ندير خميره الحلوة الخبز، سمحوا لي درت مغرفه وزدت شوية، راهو بارد الحال، خدمة تا غنجاو تمقرات وكل شيطوح صمد الحال، راني تا غنجاو كان السكر نص غنجاو تمقرات باش هذه زويغت، زدت نص مغرفه كبيرة تاع السكر وراني نخلط هكذا كيما راكم تشوفوا. الطريقة راهي واضحة، ونشوف كيفاش يعني la texture تاعهم كيفاش يكونوا. voilà دواليغ يعني القوام تاعهم. وانا دايما راني نواسي نمسح كامل الجفنه ديالي، انا هاد الجفنه او يعني نحادرها. وتاني كيما شفتوا ما تخافوش، ما رايحة يعني parce que راهي مربوطة كيما كنتو تشوفوا. انا اللي هذه لوستي اللي ربطتها لي، والطاجين انا اللي ربطته، وريت لكم في القناة الطريقة كيفاش ديروا الطاجين كي يكون مشققه. ملي غاكتي دي la chaîne مرايا الرز الطاجين ام كانت شدمت ام كانت ترقعمت، نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. voilà ونسرسغ le lien ديال la boîte de description. تكمله غامان مور الكيله نيتي الثلاثة، الكيله هذيك الثالثة راني نكمل فيها. دوك خلاص بعد ما خلطت مليح الخميره وكامل خلطتهم مليح. دوك ندير الملح مع الاخر، هنا اللي ندير الملح. voilà درت شوية نص مغرفه، je préfère ندوق، تقدروا تذوقوا هكذا. راني زدت شوية دقتو لقيتو مسوس نزيد توالم تورا الريغ الملح نص طنجه وثكا même pas. voilà خير يا عرضه الزمن تعرض مثني غاك تكا عرضه توفيق مسوس راني غشيتي طوع تورا امي خلطه غدا غنسفسغ الملح ني غاك تجمت تدان كارو تان ادرا تي paquet la levure chimique واكي اكن تبغامثا. زدت paquet تاع خميره الحلوة، وهذا اختياري. وشوفوا كش راني نديرها غير بشوية، وشوفوا راني نشوف القوام ديالو اتولي غاميك داين اسك داين سرنو نا c'est bon. Je préfère تحبس هكا ثورة الدماغ السليله غير كي يفسنو ومازال السليله غير الجفنايه كاينه. alors voilà دوك نشل بهاد شوية يديا هذه الكيله الثالثة troisième mesure. voilà bon صافي بقى لي غير شوية، دوك نكملو هكذا. ناخذ هكذا باسينه ونفرغو في داخل هاد الباسينه كيما كنتو تشوفوا بالعقل برك، انا ثقيلة en plus هاد الجفنه. نحي هكذايا كامل ونشلل بهذيك واش بقى لي من هذيك الكيله هذيك الجفنه. voilà السليله الجفنه الناس ايني ديكور الكيله ني غادا نتفهمت مليح مليح j'espère ان شاء الله. voilà تنصفض اختي كلها تا هو غتسليله غتسرد غتكسا غير كاين de côté ثورة donc ذاكيني اثان اتخلط كشي طوح puisque هنا لان ومانني نخلطها شوية، نخلط العجينة شوية ومن بعد تشوفوا الا كاين كي يخمر يقدر يطلع الماء. voilà سيك يعني بزاف كثر له الماء تسمى مرالين وامان مرا ديالي مرالين وامان دا ساون تبان وامان سيك الا قص محسوبت بزاف نحاول بوامان enfin ماشي بزاف هذه اللي تسوا سوا ناغ بزاف. voilà ثورة تجا ادالي تنخليهم يخمروا. هادو بغري هذا بغري تقليدي واقيني تغرفي نزيك على طريقة جداتنا أمهاتنا، يما ربي يرحمها ويوسع عليها ويرحم جميع الأمهات اللي ماتوا اللي مازالهم ربي يطول في عمرهم، هي اللي علمت لي هكذا. donc هاني شعلت la cheminée، هنشعل la cheminée القيمة ثان يا طاجينه هاني رغاستي تغرفيني وليتاد ما كتوالمس يعني راهم خمروا مليح كيما راكم تشوفوا. الماء راهم ما طلعليش من الفوق سيك راهم سوا سوا normalement. من بعد نشوف ندير تجربه هكذا كيما يقولوا خما غانيسي امان وروفي غاري وساونا مان ثنيه مقل كان اكني دوليت الله يبارك وليت يعني bien. voilà تيجي تغرفين خدمن واث تي ماتين تاع تي voilà nos arrière-grands-mères voilà تني يرحم ربي وكتي يرحم ربي تي قاد مازال استي سوز ربي ديال العمر ان شاء الله. اثن ثورا ادبدو غثن تيمساكي يعني rapidement. الكانون rapidement. Voilà، donc لازم نحاذروا. دوك انا puisque سخون مليح الطاجين انايا، parce que خليته بك، يعني شعلته باش هكذا حطيته فوق النار باش يسخن. دوك نحيهم بجيه، نحي هاد الحطب بجيه على الاطراف، على الحواف برك، parce que الا خليناهم في الوسط تحرق لي في الوسط. Donc الا قد تكسغيو كاريف، نكسغيو كاريف صغار نني نعمو شو كنا نجاغ ذي المس انشيط ذي المس دما دكا شطح تفصل تندك لو شبوفني بصل، شوية تاع بصل وين كاين هذاك الشعر. حنا هكذا هذه هي الطريقة تاعنا. خديت شوية تاع زيت الزيتون ونمسح به هكذا الطاجين، نغمس هذاك الواسمو البصل ونمسح به الطاجين. ولا نسسنا البصل، نشطحني البصل داخل زيت وزمور وصف غير الطاجين لان وقد يخدم الصابون وقالب ستسمت بالشحمه voilà، ولا بالصابون تاع حجره، كل واحد باش يمسح. هاي الاولانية هذه الصغيرة، دوك تشوفوها tellement، شوفوها شحال شاب الله يبارك. ما قلت كان شو ثم déjà وقست تانيسي. Donc tellement يرغى الطاجين تورا توالي مثاكناتي اللي ثرغى سخون مليح. دوك نحي كاملة دوك الحطب، نقص مليح مليح. Voilà، هكذا، ومن بعد نزيدهم. Voilà، ثلاث نسنقص هكا قالت نكسر كريف، من بعد اثناء النوق شطوح شطوح، خاطر يعني rapidement يسبوي الكانون. Voilà، تم يطيب. Voilà، دوك هاوليك نزيد شوية تاع الماء parce que شتها مخصوصة شوية ولا تخص تشيطح. استنو غامان c'est robinet، اماني صماض normal، العين من العين، خذوا الماء من العين يعني عادي. Voilà، ونشوفوا هذيك الصغيرة كيش خرجت مقلمة الله يبارك فغديني زادن. دورا بدو غنخدمها تيغريفين النينو نكي يعني تخلطا سمحمتي وقبل تخدم مثلا كثيغريفين لقد تخلطمت. Voilà، كاكي قبل ما تديروا البغرير، قبل كل ما تجي ديروا وحده لازم تخلطوا بين كل وحده، لازم تخلطوا شوية. Voilà، كل ما ثرمتيوت تخلطمت قبل. تنتورا فدوق صفضا الطاجين الني داغن هذا تخدم الطاجين اني غاون غنجايا كينو مشطوح. Donc هذا رنو هكاكي نكو حمل غاتي مشتات تاحني ناموش داكارا نساغ حاولغت. Voilà، donc انا راه هاد الغراف صغيور، alors راح ندير زوج منه parce que كمية كبيرة، sinon راح نبات هنا معاه. واعر واعر la cheminée البنات، والله راه وعر. Voilà، راني درت حبه كما كنتو تشوفوا، شوفوها ما شاء الله ما شاء الله ولا قوة الا بالله، الله يبارك الله يبارك. زيني زادني دفغت مقدم ستن الله يبارك. هاتان في غريفين ديال الكانون زيك، والله ديال الكانون السباي غيسي الميدي نول فالقصد فيلاكي نلحيف اخولاش نزيك. والله العظيم زمان هكذا كنت نطيب، ملي لحقنا ال gaz de ville ولينا في الغاز يا البنات، الناس هلكنا الغاز plutôt. شوفوا درت لها غطيوه من الفوق، ماشي هذا اللي لازم، ماشي هذا الكسكاس، راني غطيته من الفوق من كل جهة هكذا. وهاي ليك طابت هذه الاولانية، وريتها لكم بالعقل بلي غاونتي تسلاعقل كانت مزوارو ثاكي مقلمثت. Voilà، مقلمثت كني دفر الله يبارك ديني زادن خرجت يعني ما شاء الله ما شاء الله. نشوفها لا طابت، هاي ليك طابت sûrement، ونحيها بالموس. وانا نقول لكم هاد الطاجين درتو خليته spécialement، هذا جديد، enfin ماشي جديد، من العام اللي فات شريته، خليته spécialement للبغرير. ما لازمش تخلطوا الطاجين باش هكذا ما يلصق لكمش jamais. شوفوا شوفوا ما يلصقش كامل، يعني facilement نحي فيه. هاي اللي طابت، نحيها وتشوفوها كيفاش خرجت. هذا مقلمة الله يبارك زيني زادن، هاي تبليات لي خرجت ما شاء الله. تفرج تفرج كي سنقان كوني يعني متقبه كي الشهده. Voilà، donc اثن نصفض غدا الطاجين، la même chose، نمسح الطاجين تاني. ماشي كل دقيقة ديروا الزيت، ماشي غير chaque fois تترمت الزيت، non. كاين هكا شي طوحه تصفضم تيكون تصفضم ترى ماضي. ساعات ما تمسحوش même pas، بصح كي يكون طاجين هكذايا كيما تاعي spécial تغريفين، طاجين كينو تجي كان تغريفين مشطوح، ماشي منا كويك سبايغا غير ما قران. هذاك اللي نطيب الكسرة فيه وحده، هذاك وحده خليته وحده. شتوها كيفاش خرجت فغد ذيني زادن. هذا تغمى ماشي تواكي قلاقن سكسو ثاثاه وعاد زغد عليه سخام سهون داري الفوق، donc ما نقدرش عجزت نطلع. شوفوها خرجت شابه وخفاف، tellement خفاف راهم يتقطعوا لي. ها هاتي اميتي خفيفاتين. ها انا كنت تزيد مال غسل العقل كان. هاثا طاجينه كين جات كان ثغريفين spécialement ثغريفين، هاثا اذا عن كان ثغريفين كان هاثا لا تيكوال كان الصفضمت ماشي تقول يعني قلت لكم الا قادي لي كان طاجينه كاس يثغريفين. سمحمتي تعاود كان سمحمتي، سمحوا لي البنات غير نعاود الله غالب. هاني درت الاخرى شوفوها الله يبارك ما شاء الله. هذا زيني زادن هكذا نكمل نحيها. شوفوا tellement الطاجين ما يلصقش، هاوليك ايمو يسنطظرا يعني rapidement بلا الموس بلا. هذا voilà ثورا داغن زينة تخدم غاكتي دملا كان تاقيد غادايناه بزاف. يعجبني الحال. نقص في توالمتا نقصت هذوك الحطب، حطيت خليت غير زوج voilà parce que سخون مليح. voilà هاني درت الاخرى كيما كنتو تشوفوا هاي ليك هكذا حتى وين نكمل البغرير ديالي ونولي لكم نوريه لكم في الشكل النهائي ديالو. وهاوليك كيفاش تحطوهم، سمحوا لي نسيت ما قلت لكمش، لازم كل ما تنحوا وحده تدهنوها هكذا بزيت الزيتون، هذا التقليدي تاع زمانه، ماشي دوكا كيما دوكا la margarine والعسل، حنا jamais ما نحبوهمش هكذاك. voilà هاي ليك هادي الاخرى دوك نحيتها تاني، راني هادي دوك نحيتها. Voilà كيما كنتو تشوفوا درت لها الزيت الهادي، وهادي تاني دوك ندير لها شوية تاع زيت، يعني ما تكثروش. وشوفوا كيفاش نحطوهم. Voilà الريغاست الزيت يسنا تاكاكي تاكاها نتوريتي ديك الساعة اتقلب هكاكي تسروسويا تيكلتاكا ساعات هكذا وساعات هكذا. Voilà كيما شفتوا الطريقة راهي واضحة. وهامليك البغرير ديالي بزيت الزيتون، حنا ما نديروش la margarine ما نديرو العسل ما والو، تقليدي كيما زمان. وشنو نديرو؟ السكر، الله غالب انا ندير السكر، نموت على السكر في البغرير. شوفوا كيفاش خرجوا، انا نحبهم كي يكونوا مشوطين شوية بنان بنان، وما تخافوش يعني puisque في la cheminée ما يضركش ما يضركمش. Voilà puisque الطاجين تاع الفخار تاني طاجين وفخار ذا عند الكانون، donc خاصك نشاطت نكحمل اختك المايلي تشاطت امعنا وطورو ترى يعني مقلم ثم طحتني مسكيت هات انت مشتي طحتني ام كي تفغ الله يبارك. شوفوا هذيك الصغيرة كيش خرجت بصح منا شوفوا كي تمزواروثني ذا غيس طاجين مسكيت ساكريفيات داين. Voilà اثان مقلمثت اسمي غريفين النينو فقط الله يبارك دايني زاد انت خفيفانين تيمبرجين خرجوا ما شاء الله كي الشهده وبنان بنان bien sûr. هكذا نديروا لهم، نديروا زيت الزيتون ونديروا السكر هكذا نحبوهم. وكي تسخنوهم كي يكونوا باردين تسخنوهم في الطاجين ولا تسخنوهم في مقلة يكونوا بنان كتر وكتر. مرايلي سمضيت اثتي تحموم ثما دي الطاجين نغدي الكانون تغيمي تزيدانين كحمل غاز تشاك كي غاكوت كني حمات الزيت وزمور يقض السكر. خدمة غاون déjà plusieurs fois الثغريفين اكسبريس، خدمة plusieurs fois ديال voilà درتهم عده مرات. هاد البغرير درتو بالسميد اكسبريس تاني في الخلاط الكهربائي voilà blender سوورن كان خدمة plusieurs fois. Mais هو كنت توالي مثل la chaîne خدمة الثغريفين بغرير، حطوا ديروا بغرير cuisine ويزا يخرجوا لكم. Voilà هكذا نكونوا لحقنا لنهاية الفيديو تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. ما تنسونيش ب les j'aime البنات، التعليق، ال partage. تهلاو لي في روحكم في صحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جاكم ديال هنا التلويث ارتفات ما يبغى.